أصحاب القرية أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. عاوز على الحنين كده، اصل بص هتسخ على الحنين كده، الحنين أرسلنا هات منديل يا عم محمد. كذبوهما فعززنا بثالث. الله نسيت العمالقه بتحييك يعني يا صبحي. اسمع بس سيبوه يا ولاد اسمع يا عم. فقالوا إنا إليكم مرسلون. يا جدع النبي كمان مره يا شيخ يوسف. ايوه قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا. يا جدع كمان يا سيدي، كمان والنبي كمان شويه كده على الهادي كده. مش رد. أنا إن أنتم إلا تكذبون. يا عيني على الحلية كمان شويه. قالوا ربنا يعلم. يا اخي الله امتع. صبح مش عايز صبح مش عايز صبح مش عايز. إليكم لمرسلون. يا سيدي يا سيدي والنبي كمان شويه يا عم الشيخ، بس خليك حنين. النبي خليك حنين. ايوه بص للكاميرا، بص للكاميرا. ده والله اقسم بالله بسيط.